الأديان والمذاهب على نوعين يسموهم أهل كتاب. أهل كتاب منو؟ يعني بس يقرون كتب، يعني اليهود أهل كتاب، يعني القدوة مالتهم التوراة. إحنا هم أهل كتاب السنة، يعني أهل كتاب شنو؟ أهل قرآن. فأهل السنة واليهود أهل كتاب، أما الشيعة والمسيحيين والبوذيين مو أهل كتاب، أهل إنسان، لأنه المسيح هو إنسان وهو الذي قدوة للمسيحيين، مو الإنجيل. الأخ أحد المسيحيين يؤيد هذا المعنى، أنا نسيت اسمك، وليد عطو، مو؟ إيه. وليد يوسف عطو. الشيعة شوفهم ما يقرون قرآن، ما يحفظون قرآن. أنا هسه واحد أصلا ما أحفظ القرآن، أذكر آيات غلط. دول السنة شلون هذا شيخ كذا؟ احنا ما يهتم بالقرآن. ليش؟ لأن عندنا علي، الإمام علي هو القرآن الناطق. عندهم الأئمة فيهتمون بعلي والأئمة أكثر من القرآن، وهذا في الشيء بالسنة الوهابية قصدي يقول هذول مشركين. بالعكس أقول وجود إنسان في قلبك، إنسان حائز على كمالات مثل المسيح، مثل علي بن أبي طالب، مثل الحسين، مثل بوذا. البوذيين هم مو أهل كتاب، أهل إنسان، لأنه يعبدون إنسان كامل هو بوذا. لما تعبد إنسان كامل، لما تتصل بإنسان كامل، تعتبر هذا مثلك الأعلى وهذا ربك، أنت تحاول تصير مثله، يحركك تصير أخلاقك أحسن. ولهذا تشوفون الوهابية.